السلام عليكم. قبل قرابة عقدين من الزمن أسس رجل الأعمال والملياردير الشهير إيلون ماسك شركة سبيس إكس مع عدة أهداف أساسية تتضمن السفر إلى المريخ وإنشاء مستعمرات بشرية عليه وجعل السفر إلى الفضاء أمرا أرخص بكثير. وبينما نجح ماسك بالمهمة الثانية حتى الآن، يبدو أن شركته سبيس إكس تسير بخطى واثقة لتحقيق هدف طالما أراده الكثيرون حول العالم: إنترنت فضائي عالي السرعة ومستقر، وذلك عبر مشروع ستارلينك الطموح. تم الإعلان عن مشروع ستارلينك للإنترنت الفضائي لأول مرة عام 2015، وفي حينها بدا مجرد فكرة طموحة قد تتحقق أبدا في الواقع، ولكن مع مضي الوقت بدأت الأمور بالتغير، إذ تم إطلاق أول أقمار الشبكة الصناعية عام 2018، ومؤخرا بدأ العمل التجريبي للشبكة في كل الولايات المتحدة وكندا، مما يثبت وجودها كتقنية حقيقية قد يستمتع بها الجميع في السنوات التالية. في هذا الموضوع سنتناول مشروع ستارلينك الطموح، ونشرح ما هو وكيف يعمل وما الذي يميز هذا المشروع عن تقنية الإنترنت الفضائي الموجودة الآن. إن كنت مهتم عزيزي المشاهد، اشترك في القناة وفعل جرس الإشعارات، وهيا بنا نبدأ. السلام عليكم. ما هي شبكة ستارلينك؟ فكرة ستارلينك الأساسية هي توفير خدمة الإنترنت الفضائي عبر الأقمار الصناعية وبشكل عالمي ورخيص نسبيا، حيث بدأت الفكرة مع إعلان شركة سبيس إكس أنها تنوي إنشاء منظومة إنترنت فضائي عالي السرعة تقوم بتخفيف العبء عن شبكة الإنترنت التقليدية في المراكز البشرية المكتظة مثل المدن الكبرى، وتوفر إنترنت بشكل عالمي حق، على عكس شبكات الإنترنت الفضائي الأخرى المتاحة اليوم. كانت فكرة ستارلينك طموحة للغاية من حيث اعتماد عدد أكبر بكثير من الأقمار الصناعية، بحيث يكون هناك سرعات إنترنت أعلى وقدرة أفضل للاتصال بالشبكة دون الحاجة إلى معدات عالية التعقيد وعالية التكلفة كما هو الحال اليوم. وفقا للمخطط، ستتكون شركة ستارلينك من 12,000 قمر صناعي صغير تدور على مدار الأرض المنخفض. ولتوضيح مقدار الطموح في هذا المشروع، فقد كان هناك أقل من 3,000 قمر صناعي حول الأرض عندما بدأت فكرة ستارلينك، مما يعني أن الشركة كانت تريد مضاعفة عدد الأقمار الصناعية في المدار عدة مرات لتحقيق أهدافها. حتى اليوم تم إطلاق حوالي 900 قمر صناعي ضمن منظومة ستارلينك إلى مدار حول الأرض، ومع أن اكتمال العدد إلى الحد المطلوب قد يحتاج سنوات عدة، فالشبكة فعالة منذ الآن، وقد دخلت في المرحلة التجريبية المفتوحة قبل أيام، مع كون المستخدمين المسجلين مسبقا في الولايات المتحدة وكندا قادرين على الاشتراك بالخدمة التجريبية. ما الذي يميز شبكة ستارلينك عن شبكات الإنترنت الفضائية الأخرى؟ أكيد أن الميزة الأساسية هي التغطية العالمية، حيث أن شبكة ستارلينك ستغطي كامل الكرة الأرضية تقريبا باستثناء القطبين، فيما أن الشبكات الأخرى المتاحة محدودة جغرافيا عادة، حتى ضمن مناطق تغطيتها فهي ليست فعالة دائما، بل تتضمن العديد من الانقطاعات أو فترات ضعف الشبكة بسبب قلة عدد الأقمار الصناعية المتاحة. عموما تمتلك شبكة ستارلينك العديد من الميزات مقارنة بما هو موجود اليوم، وتتضمن هذه الميزة أمورا مثل التغطية العالمية الكاملة، سرعة إنترنت تتجاوز 1 جيجا بايت في الثانية الواحدة، وقت استجابة قصير للغاية يتراوح بين 20 إلى 40 ملي ثانية في الفترة التجريبية، ويفترض أن ينخفض أكثر في المستقبل. تكلفة منخفضة نسبيا مقارنة بخدمات الإنترنت الفضائي الأخرى. الاشتراك الشهري خلال الفترة التجريبية هو $100 أمريكي. تكلفة منخفضة للمعدات الأولية اللازمة للاتصال بالشبكة خلال الفترة التجريبية، التكلفة هي $500 أمريكي. احتمال انقطاع خدمة أقل بسبب وجود مئات أو آلاف الأقمار الصناعية في المدار. عموما تبدو شبكة ستارلينك اليوم بحال أفضل من أي شبكة إنترنت فضائي موجود مسبقا، وعلى الرغم من أنها لا تزال في الفترة التجريبية، فمن الواضح أنها ستقدم مستوى خدمة يقارن بشبكات الإنترنت التقليدية، مما يجعلها مثالية للأماكن النائية مستقبلا. متى ستصبح شبكة ستارلينك متاحة للجميع؟ حتى هذه اللحظة لا يوجد أي موعد رسمي لإطلاق الشبكة بشكل كامل ومفتوح للجميع، حيث أن الأمور لا تزال مبكرة على ذلك، مع إرسال أول حزم بيانات عبر الشبكة بداية العام، وبدء التجربة المغلقة ومن ثم التجربة المفتوحة قبل أيام فقط. لذا قد تكون هذه الخدمة على بعد أشهر أو على الأرجح سنوات قبل أن تصبح متاحة للاشتراك بها من قبل الجميع.
الناحية المخيبة هي أن الخدمة ستبدأ في أمريكا الشمالية وأوروبا فقط، وقد تتأخر لوقت أطول بكثير للمناطق الأخرى التي لا تشكل أولوية سواء من الناحية المالية أو من الناحية التشريعية، مع ميل العديد من الحكومات العالمية في إفريقيا وآسيا لحظر الإنترنت الفضائي بشكل كامل أو تقييد الوصول إليه بشكل كبير. كم يكلف الاشتراك في شبكة ستارلينك؟ مع كون الشبكة لا تزال في المرحلة التجريبية، فالأسعار الحالية ليست نهائية بأي شكل من الأشكال، وربما قد ترتفع أو تنخفض لاحقا مع الإطلاق العالمي للشبكة. ولكن في الوقت الحالي وضمن الفترة التجريبية في أمريكا الشمالية، تكلفة الشبكة هي $100 أمريكي للاشتراك الشهري بها، كما أن التركيب الأولي للمعدات الخاصة بها سيكلف $500 أمريكي إضافية. بشكل عام تبدو تسعيرة ستارلينك الحالية باهظة الثمن مقارنة بالسرعة المقدمة في الفترة التجريبية، لكن وفي حال تحققت المخططات برفع السرعة إلى أكثر من 1 جيجا بايت في الثانية الواحدة خلال الفترة القادمة، ستكون الشبكة أرخص بكثير من أي خيارات أخرى في البلدان الفقيرة، وبالأخص مع كونها لا تضع أي حدود للتحميل أو الرفع، بل أن الاستهلاك سيكون غير محدود. ما هي سرعة الإنترنت عبر شبكة ستارلينك؟ حاليا وخلال الفترة التجريبية يتوقع أن يحصل مستخدمو شبكة ستارلينك على سرعات تتراوح بين 50 حتى 150 ميجا بايت في الثانية الواحدة، وهي سرعات عادية جدا مقارنة بالحلول الأخرى المتاحة في كثير من البلدان وحول العالم. لكن مع الوقت يتوقع أن ترتفع السرعة بشكل كبير جدا ليتجاوز عتبة 1 جيجا بايت في الثانية الواحدة، ومع هكذا سرعات موجودة منذ الآن، وبالأخص عبر شبكة جي الخامس. ففكرة كون شبكة ستارلينك عالمية وستكون متاحة حتى في الأماكن النائية حيث الإنترنت أو حتى الاتصالات الهاتفية غير متاحة، ستجعل الشبكة هامة للغاية في المستقبل. هنا نكون وصلنا إلى نهاية حلقتنا، لا تبخلوا علي بلايك، سبسكرايب القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.